تعال. في شراب היום צה"ל חיסל בהכוונה מודיעינית של שירות הביטחון הכללי ואגף המודיעין בתכלול של פיקוד הדרום את מפקד גדוד שתי באמצעות מטוס קרב. מפקד גדוד שתי הוא הוביל את הלחימה בחודש האחרון במרחב של שתי. תחת פיקודו יצאו גם מתווה פשיטה לשטח ישראל בטבח האכזרי ב7 באוקטובר. نفذت القوات البحرية في القوات المسلحة اليمنية بعون الله تعالى صباح يومنا هذا عملية استهداف لسفينتين إسرائيليتين في باب المندب، وهما سفينة يونتي إكسبلورر وسفينة نمبر 9، حيث تم استهداف السفينة الأولى بصاروخ بحري والسفينة الثانية بطائرة مسيرة بحرية. وقد جاءت عملية الاستهداف بعد رفض السفينتين الرسائل التحذيرية من القوات البحرية اليمنية.
أما على صعيد العدوان الصهيوني المتجدد على قطاع غزة، فإن ادعاء الاحتلال منذ بداية حربه العدوانية بوجود مناطق آمنة في جنوب القطاع ودعوته باستمرار المواطنين للتوجه إليها، اتضح اليوم أنه كان خطة مبيتة وكمائن لارتكاب مزيد من المجازر بحق شعبنا والمدنيين العزل النازحين إلى الجنوب. فليس هناك مناطق آمنة لا في شمال قطاع غزة ولا في جنوبه ولا في غيرها من المناطق.